كيلومتر مرابط. الرقم المعتاد هو 10 الى 12 كيلومتر. 10 12. اقطع بالنسبة للاعب اقطع 9 كرات وربح 7 ثنائيات. احصائيات من اعلى طراز في هذه، معناها ممكن اكثر لاعب. كي عندك ملاعب كيما مرابط في وسط الميدان، هو وحده يشجع حتى زملائه، حتى اللي يطيح كذا يولي يقوم. اللاعب هذا رمز، اللاعب هذا فعلا هو قدوة. انا ما نحكيش على الفنيات نتاع حكيمي ونتاع زياش ونتاع غيره، لانه اللي هز المغرب فعلا هززها مش وحده، هززها بالروح القتالية نتاعو، شجع. هو بالنسبة لي انا مرابط، وقلت لك ناكد لك انه حكيمي زياش عمره ما جري كما اليوم، عمره ما دافع كما اليوم، عمره ما عملت كما اليوم، لانه اليوم المغرب عمرها ما عملت كما اليوم ايضا ودخلت التاريخ. درس. طيب. المدينة التعليمية، شكرا للمغرب على هذا الدرس.